اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا صباح الفل، صباح الأمل، صباح مشرق بنور الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بألف خير. النهارده فيديو جديد، وصفة جديدة من مطبخ عبيد. وصفتنا النهارده سهلة جدا، بسيطة جدا جدا، لأي واحدة عاملة بتيجي من الشغل ولا حاجة، أي حد مستعجل جاي من بره. الوصفة دي سهلة جدا جدا جدا. النهارده نعمل مع بعض السجق الشرقي. هنعمله بطريقة جميلة جدا وسهلة جدا، يعني في أقل من 10 دقايق هيكون جاهز وتاكلين. معانا ايه؟ معانا نص كيلو سجق، معانا فلفل مقطعينه شرايح طويله كده، وفلفل احمر برضو مقطعينه شرايح طويله، ومعانا بصل مقطعينه جوليان، ومعانا طماطم برضو مقطعينها ايه بالطول برضو كده عشان يبقى كله شبه بعضه، ومعانا فصين توم، ومعانا طبعا البهارات بتاعتنا. طبعا السجق يعني جاهز، يعني مفيهوش يعني مليان بهارات وحاجات من دي. فاحنا هنحط ايه الحاجات اللي احنا هنحطها من بره، يعني الطماطم والفلفل والحاجات دي، فلفل اسمر وكمون وكزبره وملح، بس مش هنحط اكتر من كده. تعالوا نروح بقى على البوتاجاز. زي ما قلت لكم وصفتنا النهارده سهله جدا جدا، ان شاء الله اقل من 10 دقايق هتكون جاهزه. تعالوا نروح على البوتاجاز ونشوف هنعمل ايه. هنا جبنا طاسه زي ما انتم شايفين كده، وهننزل بايه بمعلقتين زيت، مش اكتر من كده، لان السجق فيه زيوت، فيه دهون كتير، فمش عايزين نكتر اكتر من كده. انتوا هتشوفوا الدهون اللي هتنزل دلوقتي، معلقتين بالظبط، مش عايزين اكتر من كده. اهو بالشكل ده كده هو زي ما انتم شايفين. وبعدين هننزل بالايه بالسجق بتاعنا كده زي ما هو، مش هنقطعه ولا حاجه، وهناخده تشويحه. وبعد ما يتشوح هنبقى نقطعه بقى، يعني ما تقطعوش قبل ما تشوحيه، لان لو قطعتيه قبل ما تشوحيه اللحمه اللي جواه تطلع بره. بالشكل ده كده اهو هنشوحه تشويحه حلوه جدا. وبعدين ننزل بالحاجه بقى بالتدريج، حاجه حاجه كده هننزلها ايه بالتدريج. خلاص السجق بتاعنا اتشوح زي ما انتم شايفين كده، هننزل بالايه بالبصله بتاعتنا اللي احنا مقطعينها ايه جوليان بالشكل ده كده اهو. وهنقلب برده ايه، نشوح البصله مع السجق كده بالشكل ده كده. تاخد تشويحه كده بسيطه، وبعد كده ننزل بالايه بالفلفل. مش قادركم الريحه بقى، ريحه روعه روعه روعه. طبعا الخضار اللي احنا بنحطه ده طبعا بيتكتر في كميه السجق، يعني انت لو جايبه ربع كيلو هتبقى قد كده، يعني لو عايزه تكتري في الحاجه كتري الخضار. طبعا انا بحب اكل الخضار اكتر من السجق نفسه بجد والله، بيبقى طعمه جميل جدا. خلاص كده ممكن بقى تقطعيه في الوقت ده، ممكن تقطعيه زي ما انت عاوزه. تعالي نجرب كده نشوف نعرف نقطعه ولا لا. هنقطعه بالشكل ده كده اهوت نصين. بعدين هننزل بالايه بالفلفل بتاعنا برضو ايه، هناخده برضو تشويحه كده. قول بسم الله كده ونصلي على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نسمي الله كده ونذكر ربنا كتير عشان ربنا يبارك في القليل. هنقلب ايه بالشكل ده كده اهوت. وبعدين ننزل بايه بفصين الثوم، وشمي بقى الروايح بقى. هنقلبهم برضه، ناخد تقليبه كده بسيطه كده. مش قادره اقول لكم الريحه بقى، الريحه رهيبه جدا. وبعدين ننزل بالطماطم بتاعتنا برضه، نقلب برضه. نجيب بس سكينه نقطع السجق بتاعنا. وبعدين هننزل بالبهارات بتاعتنا. شايفين ما خدتش وقت معانا خالص، سهله جدا زي ما قلت لكم، بسيطه جدا. ممكن بقى تعملي جنبه ايه شويه مكرونه، شويه بطاطس محمرين كده اهو بالشكل ده كده. دقيقتين بالظبط وهنطفي عليه. ده بقى شكل السجق بعد ما سويناه، بجد والله بسم الله ما شاء الله، ريحته جايبه لاخر الدنيا. وصفه سهله زي ما قلت لكم ولذيذه جدا وبسيطه طبعا، ومش مكلفه برضو قد كده. جربوها مش هتندموا بجد والله. لو عجبكم الفيديو بقى متنسوش بقى اللايك والشير والاشتراك في القناه عشان يوصلوك كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.